جاك زبون ودي. هيا خويا تهلا، ساندويتش خفيف ظريف قبل ما يجي الغاشي. مع هريسه صح صاحبي، الهريسه، ها الهريسه. طولت، راني في نص ساعة نستنى. عادي ياك بعض مالك واش من نص ساعة غير طولت. ان شاء الله يكون مليح. روح روح، تقدر تشري من PC صوالح جدد الحانوت صح. هذوك نشوفو ال PC. منافسة العملية. طيب روح خويا، روح عندنا صوالح. لا راني جاي خويا، درنا كسرة كبدة مع الهريسة. اسمح لي صاحبي والله لا. هيا اسمح لي خويا روح. هيا روح اخويا روح، تقلش عليا يعني. هاو تولي باب الغافلين قبلك وقبلي، جاك زبون ودي. هيا خويا تهلا، ساندويتش خفيف ظريف قبل ما يجي الغاشي. كبدة مع المايونيز صح صاحبي. طولت، راني في نص ساعة نستنى. بيعاون خويا. خلاص الخبز. يا صاحبي خبز خبز. السلام عليكم خويا، ريقل ريقل ساندويتش. صح صاحبي. حبيبنا هاوي رانا يا عبد الله، يحفظك الشيخ والله الساندويتش يعطيك الصحة. اسمع لك. بيضنا الكبدة كرام. السلام عليكم، واش خويا ريقلنا واحد مع المايونيز صح صاحبي. يا الصديقة راني مازالني نستنى. يا ودي اسكت علينا ما رب المايونيز كله. صاي اني لي راك طولت عليا. هيا روح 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 اسيدي روح. خصنا المايونيز يا محيمي. اوه ال frites omelette كملت. السلام عليكم الرايس، معليش تريق لنا ساندويتش. الحمد لله كبده كبده كايز. اوه مايونيز صاي اودينو كبده. طيب روح خويا، راه عندنا صوالح. لا رباني انا الساندويتش هذاك ندير له خويا. كاينه بطاطا، تدي بطاطا. هيا اسمح لي خويا راك طولت. يا روح روح، تقلش عليا يعني. كاينه غير البطاطا خوتي لا تدو. يا رايح وين مشى غردايه يا ودي. تفعلينا قلت لنا مخاخنا وين رايح. السلام عليكم، واش خويا ريقلنا واحد. شا خاصك الكبده؟ غير رب غير الكبده بن عمي، كاع ماكش اللي يقول لي البطاطا. يا الصديقة راني مازالني نستنى.